انا واسمني كريم، كريم من الكبده. بديت انا والشيخ وخويا، انا بديت شغل نبوجي بيناتهم هكذا، شغل نوصل حوايج كذا كذا كذا. ومن بعد في 90 وطلع جبتها بالحانوت centre de la Casbah، معروفة، ما كاش ما يعرفش زنيقه اللحامين. حنا ça fait bien longtemps وحنا رانا تماك. ما حبيتش نتبع انا هاد ال métier، حنا قرينا ما قريناش مليح، خرجنا من المسيد، من تماك برونشيت لهنا مع الشيخ. La préparation تاع خويا، كاين laboratoire، laboratoire en face علينا، هو يبريباري وانا مع الغاشي. حنا من بكري حنا نديرو هكذا، دوكا تيا شاعد شوية بالاخر الفيسبوك، تماك زاد شغل قوى شوية الغاشي، الله يبارك على كل حال. انا جزائري نسكن في لندن، كل ما نجي vacances هنا نجي لهذا ناكل عنده الكبده تاعو، عنده الكبده تاعو على quelque chose de magique، حلاوتها كي تقعدي في القاعة هكذا قطع يدوري بيك، يدورو بيك، يجي le chat انتيك confort، c'est pas les salons trucs، c'est chic والاناقه، non، c'est quelque chose de on change. La recette، سقسي الشيخ الله يرحمو، تنجمو تروحوا للقبر سقسوا على la recette. لازم نكون غير انا وخويا، هادي la recette كيما حمود بوعلام وخوه، ما في الدار ما نديرهاش 100% كيما تاع الحانوت. الحانوت بالك البركة. يما راهي بنت القصبة صافي مات 93 سنة في عمرها، عرفت باش تدي هاد le secret هذايا، ما عرفتش هاد le secret هذايا، malgré tout جيت وحضرت معاه، قال لها يا الحاجة، قال هذايا c'est familial. La superficie فيها واحد 120 ولا 130 pas plus. J'ai pas كيما قالك ما عنديش انا الكريك تاع الحوانت باش يتوسع، وانا نظل ندور تماك، راني نلعب تماك مع المقله، من داك ندور الفريجيدير، من داك ندور clignotant، من بعد نهبط لتحت نرجع للصرف، من بعد نعاود نجيب الكارطه منها، من بعد et cetera. الخدمة هادي نحبها، كي نخرج نعيا، غير نخرج capable يقولوا لي كاين ماتش ولا جيت تلعب نروح نلعب، انا نكمل نهار كي نترميني على الضربة. و la relève انا ماذا بيا ولادي يقراو ما يدخلوش في هذا ال domaine. Après كريم الكبده ما على بالش شكون اللي يجيب، بالك يجوا واحد اخرين، بالك ما على باليش انا، كيما قال انا نكمل نهار كي نترميني على الضربة.